هذا الشيلة بعنوان الوداع الحزين، كتبت كلماتها البنت المظلومة ريم، توصف الظلم الذي من أهلها الذي فرقوها من محبوبها ليث، والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها. يا أهل الحب يا أهل الغرام، قصة حب قصة وئام، بشرحها لكم بانسجام، وصف ما حصل من حناني. ريم الحب في بابها دقدق من هوى أحبابها، تحكي أي شبه صابها خلاها تعيش الألم. من أهلي وأهله فراق خلى القلب والله ضاع، يحرق حبنا ظلم شام ظلم الأهل يا مسلمة. قلب البنت عاده رهيف في درب المحبة ضعيف، حبة حب والله عفيف قتل الفؤاد الظلم. عرفت ليث صار الحبيب قالت صار ليث النصيب، لكن القدر باللهيب يحرق قلب ريم كل حمي. من أجل التواصل معاه تقطع له شريحة فداه، والجوال قلبي خفاه من أهلي وماش داري يمي. أحلى أيام عشنا سوا نبني حلمنا في الهوى، بس القلب فجأة اكتوى حين أهلي قدم عارفين. الله يعين. أحلى أيام عشنا سوا نبني حلمنا في الهوى، بس القلب فجأة اكتوى حين أهلي قدم عارفني. بالجوال كل أسرتي يعرفوا أي شي قصتي، يا قهري وكم دمعتني سري باننا والظلم. قاموا يضربوني حرام كم يا جلد فيني ودام، كم يا ظلم كم يا كلام من أهلي بيوجع يمني. ما كفاهم أقسى عذاب يشتوا يحرموها الشباب، للخطبة يفكوا لباب كانوا ضدها سديني. الإنسان ريم ما تعرفه مخطبه وكيف اوصفه، دمع البنت ذي تذرفه فوق الخد يجرح بلمي. يا أهلي قالت اشتى الحبل غير الصدق ما اشتي خطايب، ما حد للكلام ذا يجنب كم صاحت بهم ظالمين. من ظلمه لها قررت تذبح للوريد واسفرت، دمه وتضررت لو ما جو لها مسعفين. لحقوها بآخر نفس كان الموت تشتيه وبس، لأن الحزن فيها افترس كل الفرح يا سامعي. قالت دوني ليث الحياة ما أشتي وما أنا معاه، في قلبي ولا به سواه حبه قد ملكني سنين. لكن وعد الأغلى بشر قبل العرس يسمع خبر، وكذي بعرس انتشر اقتل نفسي يحلف يمني. يا ليث ريم بتودعك إلى غيرك ولا عد معك، لازم بالقدر تقنعك صار الموت واقع يقين. عادوا كسرتي سبتني عدوني كما نصرتي، انهم يا حسرتي ضاع الحب والعاشقين. دونك قررت موتها توفق جميع أهلها، ريم تموت مع حبها يكلك طوال السنين. ريم توصيك يوم الوفاة تمشي في الجنازة معاه، من ليث تسمع دعاه يسامح لها كل حمي. يوقف ليث فوق قبرها ويجي دوم ويزورها، يسقى القبر وزهورها من دمع الوداع الحزين. يكتب فوق قبري فراق من ظلم البشر وانشقاق، اختار المحبة بضوء من قهره لها الظالمة. واقول له لنا كلهم شي فايدة ظلمهم، احس صدق سامح لهم خلونا بحسرة سنين. اختم للألم والجروح بالمختار ذكر يفوح،
مثل المسك عطره يبوح، اسمك سيد المرسلين.